تتبعني ترسلني تتبعني ترصدني تقيدني تسجل هواي تسجل لهوي عبثي تبعدني عن الصغائر والكبائر وتظهر خسائرها وهزائما حتى العناق يحكون عنه وأجهله مسكونة حجارتك خيالات مضمية تقول أنك الملك ملك على أسيرة خاضعة تقهرها مخاوفك وتأخلى وسط عراك شجاري عن إنسانيتي إنسانة مهدرة ما تملك آت أليم وجد مسموم تناثرت عبرات مجهدة في طرقاتك تناثرت عبرات مجهدة في طرقاتك وتظل شامخا وألوذ بالقائل أحتمي من هلاوس وألوذ بالقائل أحتمي من هلاوس رسائلك المغرضة اختارك القديم الجديد ليكلم موسى أمامك خلقك بلا قلب ولم ترتجف ورآك موسى ترتجف ولم يدري أن الارتجاف ترتجافته اختزلت رعبه داخلك لتعيده بطريقتك مكثفة إلى كل من يراك ويبصرك أو يصعدك امنحني ما خبأت امنحني ما خبأته كي يستغني عنك ولا أرى جسدي في أتونك المستعد أيها الآت بدلت ملامحي وتشقيني وأجدني والصمت والليل مصيرا محتجبا تقول أنك تفرح بالقمر كاذب ولم أصدق تظل عابثا متجهما يغلف حجارك يغلف حجارتك أوهام خيالات مرمية يغلف حجارتك أوهام خيالات مضنية
وعند اختفاء القمر تصير شبحا عملاقا، تتوالد منه أشباح وليدة تبث رحبا وتزيد وساوسي، توهمني أنك راهب يهوى، راهب يهوى راهبة، حقا تثير السخرية، لا أرى صلاة أو أعترف أمام هيكلي، لا أرى صلاة أو اعتراف أمام هيكلي، أنت حجر تقول أنني صبوة عشق، أنا وأنت نجال تقول صعب إرضاء، قل ما تشاء وهل يدير الشاه سلخوا، وإن لي متمردة عاشقة للأخطار ولا أعرف استقرار، أنت أحمق جبل، أنا سجينة رائعة لا تفكر في القرار، لا تفكر في فرار، تقول اقترب لتزيد عذابي حين أرتجف، لا أبصرك، لا أبصرك ولا أنساك، وألوذ بك كي يكتمل الغرق، هو أنك عاشق لجنوني، كي كيف وأنت تكبله يزيد زيفك، يزبد زيفك حين قول الحزن، والعشق مؤشر أنك بشر لا حجر، ودائما تظهر جبروت قوتي، تظهر جبروت قوتي لي وهي قوة مزيفة، قررت ألا أقيم صلاة في معبدك ولن أسامحك، وسأواصل صلاتي وأدعو الخفي الجلي القديم الجديد كي يزلزلك ويسكنك جحيمه المستعر، ويسكنك جحيمه المستعر، ويخلصني منك، إن لم تتطهر وتعلن توبتك، وما امتلأت به وما امتلأت به من أسرار حولتها مزار شيطان ولي، وما امتلأت به من أسرار حولتها مزار شيطان ولي، بلا قلب أو وطن ملعون
أنت في كل أزمان الكتب، ورغم كل رغم أحبك وأعترف أنك كثيرا ما أنقذتني وتستحق الخلود أيها القلب. حجارة الجبل